سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير ويلقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال يا ربي. كنتمنى ان شاء الله هاد العواشر المباركة تدخل علينا بالصحة والتيسير والرزق وبكل ما كنتمناو يا ربي وصحيحه للجميع. وانا اليوم ان شاء الله غادا للسلا، غادا عندي واحد la commande خصني نتقداها، وقلت علاش لا ن partager معكم السيد اللي كنتقدى ما عنده فسلا، عنده اثمنه غزاله وفي المتناول ديال الجميع. يعني قلت ضروري نشارك معكم هذا السيد، واللي بغى شي حاجة مرحبا. المهم كنقول لكم شكرا بزاف على les likes، partage والتعاليق الزوينة ديالكم. هنا سوبير حي الرحمة راه معروفة، كيما تنزل في la gare كتقول ليه سوبير حي الرحمة كيحطك تما في الشارع ولا كيدخلك. المهم انا هبطت في الشارع ونزلت هذيك المسافة على رجلي. السيد هنايا سميتو زكريا، راه معروف سلا، عنده اثمنه غزاله، عنده التوابات الهبال ديال التواب، كاين الخيط، كاين الكريب، هذا بعدا التوب ديال الخيط اللي بغى يصاوب قنيدرات، بيجامات ديال الدار، كسيوات ديال الصيف، كل واحد وكي ياخذ داكشي على حساب شنو باغي يخدم. المهم انا كان هاد الالوان كنشوفهم قنيدرات ديال الدار، كل واحد كيشوف الشوفه ديالو. المهم هذا الثوب هذا داير 20 درهم المتر، يعني qualité مزيانه، الخيط راه حاجة زوينة. وهنا كاينه كريب روزا، كريب روزا حتى داير لها 20 درهم المتر. كريب روزا فيها كاع الالوان، فيها كاع الالوان، اي لون بغيتو غتلقاوه. الا ما كانش كاين تما كيكون عنده في ال dépôt ديالو كيجيبه لك. هذا الكريب سودا داير 50 درهم، qualité مزيانه، فيه تا هو الالوان كاملين، راه عنده شي 60 لون كاين اللي قال ليا. وكاين حتى هذا ال crêpe rayé ديال الصم، حتى هو فيه الالوان، داير ليه ثمن زوين 50 درهم المتر. يعني الناس اللي باغيين يخدموا على راسهم في هذا الوجيبه ديال رمضان الصيف، يعني راه كاين هاد السيد كيدير اثواب ثمن الجملة. انا كيجيني ثمن الجملة حيت الاثمنه اللي عنده ما كايناش في بلاصة اخرى. المهم كيدير soldes خطيرين، راه عنده الانستغرام ديالو، دابا نشوف لا كانت النمرة ديالو بقى عندي نحطها لكم في la vidéo. المهم راه عنده تويبات فنين غزالين واثمنه زوينة، يعني اللي بغى يخدم على راسو راه هادو هما الناس اللي تقدر تخدم معاهم، راه كيتعامل زوين وسيد الله يعمرها دار. المهم راه عنده بزاف ميتشاف. انا هذا اللون هو اللي كنت كنقلب عليه، rose indien، واحد ال rose غزال. ان شاء الله غنصاوبوا واحد القميص ديال واحد النفيسة ان شاء الله، طالبه لي واحد السيدة. المهم هنا راه كاينه جوهره، جوهره راه الثمن ديالها خيالي خيالي، جوهره في الالوان والاشكال والزواقات زوينين، وحتى ال qualité ديالها راها مزيانه. الثمن ديالها 40 درهم، وانا راه كنت خديت منها ولكن ما خديتش بهذا الثمن. دابا راه حاطه solde ب 40 درهم، انا راه كنت خديتها ب 50 درهم المتر، دابا راه حاطه غير solde 40 درهم. المهم البنات راه هاد اللوينات كاينين، كاين هاد الكريب هذا داير 20 درهم اللي كيدار ensemble كسيوه، قميجه، شنو ما حبيتي ديريه راه كديريه. المهم الثوب زوين، qualité مزيانه، كنت خديت منه في الصيف اللي فات، حاجة زوينة. هاد المبره هادي تاهي فنه طايحة، الثمن ديالها 25 درهم، يعني الاثمنه راه مناسبة، والسيد كيتعامل وعنده داكشي زوين، واللي بغى شي حاجة مرحبا. وكنقول لكم البنات شكرا لكم بزاف، شكرا على التعاليق الزوينة، شكرا على ال partage، شكرا على les likes، شكرا على اي كلمة زوينة خليتوها ليا. كنقول لكم شكرا والله يحفظكم والله يخلي لكم ما عز عليكم. راه كاين شوفوا راه مرون الدنيا مقربله عنده تبارك الله، clients عنده ما تيخواش المحل، راه عامرة الدنيا. وغنوريكم واحد الكريب، كريب جوهره حتى هو زوين، هانتوما غتشوفوا معايا في الفيديو. انا جوهره خديت، انا نوريكم اللون اللي خديت، كانت طالبه ليا واحد السيدة غنخدموا لها ان شاء الله وغنشاركوا معاكم. ها هو اللون الموف، واحد الموف زوين هو هذا اللي خديت، زواقه زوينة والاثمنه ديالها زعما عجباتني انا، 40 درهم عجباتني. وهذا الكريب جوهره داير 30 درهم، انا كنت بغيت فيه الكحل. ولكن ما لقيتوش، ما بقاش عنده. ايوا قلت مرة اخرى نرجعو ناخذو، حتى هو زوين و qualité ديالو مزيانه، كلشي زعما عنده زوين بلا مجاملة بلا والو. هاد السيد تا هو عنده اثمنه زوينة. البنات بغيت نقول لكم نخليكم على خير ونلقاكم ان شاء الله في فيديو الجاي.